نحن لمدة 5 6 7 ساعات لحقناش الدور، والوضع صعب مأساوي، واكل ما فيش، مصاري ما فيش، وضع خربان. لازم احنا الجهة الدورية تدعمنا، توزع علينا رز طحين وسكر، معلبات، كل شيء، يعني هيك فعلا.